انا عايز حد يقول لي هو ده النادي الاهلي بجد؟ انا مش بهزر، هو ده النادي الاهلي؟ الراجل ده احنا ظلمنا خوسيه ريبيرو، ما كانش يلعب فيه، يعني لعب على اللعيبه، لان اللعيبه عالي، اللعيبه عالي، اللعيبه عالي. انا اسمي تريزيجيه ما حدش يكلمني، ضيع اللي ضيعه واعمل اي حاجه، ما حدش يقدر يكلمني في النادي. انا اسمي زيزو، انا اسمي كذا، انا اسمي ده. لعيبه عالي ما تستحقش تلبس تيشيرت النادي الاهلي، ما تكونش موجوده، ما تكونش لها مكان داخل النادي الاهلي، تتدرب بعيد عننا طالما شايفين نفسهم. لا انا مشهور، لا خلاص محدش يكلمني. ايه ما حدش يكلمك؟ ما تلعب برجوله، والكوره مش بالاسماء، الكوره مش بالاسماء. ايه شوف الزمالك، شوف الفرق، شوف المصري، شوف مدن، شوف فريق دجله لسه خسبان، شوف بيعملوا ايه، لسه صاعد، وانت ما زال في المركز ال 15 عندك 6 نقاط، جمعتهم من 5 نقاط، فزت 1 وتعادلت 3 وخسرت 1، خسرت 1. تشكيل فني وغيرناه، مدير فني وغيرناه بالكامل، بالكامل غيرناه، جبنا تشكيل مدير فني جديد عشان ساعتك تقدر تلعب كورة. لكن العيب ما طلعش مين؟ خوسيه ريبيرو طلع في اللعيبة، احنا ظلمنا الراجل جينا عليه. ايه مش نفس اللعيبة اللي لعبت كان مع خوسيه ريبيرو بيقودهم عماد النحاس، عمل ايه عماد النحاس؟ مش نفس اللعيبة ونفس التكتيك ونفس كل حاجة. ايه حرام عليكم، ده الجمهور عارف انه مش هيروح اي لقاء ثاني، مش هيدعم اي لعيبة، لكن برضه جاي وراكم، جاي وراكم. ايه دي مش لعيبة، دي مش لعيبة، دي لعيبة عالة. طالما اللعيبة عالة ما تستحقش ترتدي تيشيرت النادي الاهلي، مشوها.